سلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وبصحه والسلامة وباي حاجة زوينة كتمناوها. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نصوب واحد الشيبس كيجي على شكل ديال الفنكوش. اللي كيعجبو فغادي تعجبو هذه الطريقة ديال الشيبس، ما كيشربش الزيت وكيعطينا كمية كبيرة وكنوجدوه في الدار. فاول حاجة انا عندي البطاطا شيبس، خديتها وحكيتها يعني على شكل شيبس رقيق، غسلتها مزيان من النشا. وهنا درت الماء حتى طاب، درت فيه شوية ديال الملحة وغادي ندير فيه كاع الشيبس اللي عندي. غادي نحركو غير شوية وغادي نخليها غير تغلي صافي، وغادي نحيدو غير تغلي لنا عليه شوية، يعني داك القياس ديال 5 دقائق صافي. كيغلي الماء ومن بعد كنحيدوه، كنديروه في شي شبكة باش يتصفى لينا ويتحيد لينا منه الماء. صافي انا هنايا صفيتو في الشبكة. غادي نخليه، ما غاديش نخليوه مده طويلة، يعني غير يقطر لينا من الماء صافي. وغادي نبداو باش غادي نصوبوه. انا هنا غادي ناخذو، غادي نطلع للسطح حيت غادي تخصنا نصيبو عند الشمس. خديت هنا الطبلة وغلفتها، درت عليها هاد ليزار. ناخذو شي ازار اولا شي توب اللي يكون عندنا نقي، وغادي نبدا نستفهم، تكون وحده حدا وحده. حاولوا ما امكن تباسعوا بيناتهم، انا ما باسعتش بيناتهم فجاوني لاصقين، ولكن معليش يعني ممكن تهرسوهم صافي. غادي نحاولوا نديروا وحده حدا وحده، ومن بعد غادي نغطيهم بشي ازار اخر باش ما يلصقوا لناش عليهم، يعني من الغبرة اولا من الحشرات صافي. ونديروهم قدام الشمس ونخليوهم باش يكرموا اولا باش ينشف لينا من كاع الماء اللي فيه. انا ما خداش دابا مع الصيف والحرارة، فما خداش معايا الوقت بزاف، فتصايب ليا في نفس النهار صافي. غادي نحاول ما امكن نستفهم وحده حدا وحده صافي، ونغطيهم ونرجع معكم. صافي هنايا في الاخر ديال النهار انا جمعته كما قلت لكم. حاولوا ديروا وحده وحده، حيت كما كتشوفوا انا جاوني لاصقين، ولكن راه تفكوهم يعني ماشي مشكلة فيها صافي. انا غادي نجمعو، غادي نفك عليه هاد ليزار اللي درت ليه من الفوق ولا الشبكة صافي، وغادي نجمعهم كاملين. ممكن نحتفظوا بهم هكذا في شي طاسه اللي تكون كتسد لينا مزيان وتيبقاو معنا لمدة طويلة، يعني ما نخافوا منهم لا يخسروا لا والو. فهما ناشفين من الماء وحيدنا ليهم النشا اللي كتكون فيهم. فانا غادي نديرهم في هاد العلبة وغادي نجمعهم وغادي ندوز باش نجرب معكم الطريقة ديال الطياب ديالهم. انا خديت الزيت سخنتها مزيان صافي، وغادي نبدا نرمي فيها كمية، نديرو غير شوية ما نكثروش لانه هو كيتنفخ كما قلت لكم، كيجي على الشكل ديال الفنكوش، فهو كيتنفخ وكيعطينا حجم اللي هو كبير وكيطيب لينا كما كتشوفوا. راه كي كنديروه في الزيت كي كيتحمر، فرضوا معاه البال، نحاولوا نحيدوه تما نيت صافي، نحركو شي شوية وغادي نحيدو. هو راه ما كيشربش الزيت كما كديروه كما تيحمر صافي، راه ما تيشرب لا زيت لا والو، ماشي بحال الشيبس العادي صافي. طريقه اللي بسيطة واللي كيعجبو داك اللي الشيبسات وهذا راه غادي تعجبو هاد الطريقة صافي. غادي نحيدوه وغادي نديرو عليه الملحة على حسب الذوق، يعني كما كنبغيو. ممكن تنسموه الا بغيتو بالحار او بشي حاجة، فديك كتبقى اختيار لكم، يعني تنسموه من الاول صافي. كيجي على هاد الطريقة. كنتمنى باش تعجبكم، نقول لكم مع السلامة ان شاء الله حتى الفيديو اخر.